بكم مشاهدينا وثاني نشرتنا الرياضية لليوم. نبدأ معكم بأهم العناوين. الجامعة الملكية المغربية تتقدم رسميا إلى الاتحاد الدولي لكرة القدم بملف طلب استضافة بطولة كأس العالم للعبة عام 2026. منتخب العراق ممثل الكرة العربية في كأس العالم للناشئين المقامة في الهند يبحث اليوم عن بطاقة المرور إلى ثاني أدوار المونديال على حساب نظيره الإنجليزي. وقبل انتخابات مجلس إدارة النادي الأهلي المصري في 30 من نوفمبر المقبل، الإعلام الرياضي يعزز موقف الخطيب في سباقه نحو منصب الرئيس. أهلا بكم ثانية. نبدأ هذه المرة من العاصمة المغربية الرباط، حيث تقدم المسؤولون في الجامعة الملكية لكرة القدم وبشكل رسمي بملف طلب استضافة بطولة كأس العالم عام 2026 إلى اللجنة المعينة في الاتحاد الدولي فيفا. وسلم الملف المغربي بمقر الفيفا في مدينة زيورخ السويسرية الكاتب العام للجامعة الملكية طارق نجم، علما بأنها المرة الخامسة التي تقدم فيها البلد العربي بطلب استضافة أحد نسخ بطولات كأس العالم لكرة القدم. تجدر الإشارة إلى رغبة اتحاد كل من كندا والمكسيك وكولومبيا والولايات المتحدة وكازاخستان وإنجلترا، بالإضافة لدولتي أستراليا ونيوزيلندا معا بالاستضافة أو استضافة مونديال 2026. أشارت تقارير إعلامية إلى أن الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا قرر فتح تحقيق رسمي ضد رئيس نادي باريس سان جيرمان ناصر الخليفي بسبب اتهامات بالفساد. وكان مكتب الادعاء في سويسرا قد كشف عن فضيحة فساد ورشوة تضمنت الخليفي وسكرتير عام الفيفا السابق جيروم فالكا. وأعلن مكتب النائب العام في سويسرا عن فتح تحقيق جنائي بحق جيروم فالكا والقطري ناصر الخليفي بسبب منح الحقوق الإعلامية كأس العالم لإحدى القنوات، حيث تقوم الشبكة بنقلها منذ عدة أعوام. يواجه منتخب الناشئين العراقي لكرة القدم اليوم السبت نظيره الإنجليزي في الجولة الأخيرة من مباريات المجموعة السادسة ضمن بطولة كأس العالم تحت سن 17 عاما المقامة حاليا في الهند. وتجري المباراة على ملعب يوبا بهارتي كريكرنجان الدولي في العاصمة نيودلهي، وذلك في التوقيت نفسها الذي ستقام فيه مباراة منتخبي المجموعة ذاتها بين المكسيك وتشيلي. ويتصدر المنتخب الإنجليزي المجموعة ب6 نقاط، يليه العراق ب4 نقاط في مركز الوصيف، فيما يحل المنتخب المكسيكي في المرتبة الثالثة بنقطة وحيدة، وأخيرا المنتخب التشيلي من دون رصيد من النقاط. صعد نادي الوصل الإماراتي إلى صدارة دوري الخليج العربي لكرة القدم بعد فوزه على منافسه الوحدة بهدفين مقابل هدف في الجولة الرابعة من المسابقة، والتي شهدت أيضا تعادل الجزيرة مع مضيفه الظفرة بهدفين لكل فريق. ويدين الوصل بالفضل في هذا الانتصار إلى محترفه البرازيلي فابيو ليما الذي سجل هدفين قاد بهما الفريق لتحقيق الفوز والحق في المقابل الخسارة الأولى بالوحدة في الموسم الحالي. وارتفع رصيد الوصل بهذه النتيجة إلى 10 نقاط في صدارة الترتيب العام مقابل 9 نقاط للوحدة في المركز الثاني. أعلن الاتحاد الأفريقي لكرة القدم كاف عن اختيار المصري جهاد جريشة حكما للقاء الجابون ومالي في ليبرفيل حساب الجولة الأخيرة من التصفية الأفريقية المؤهلة إلى نهائيات كأس العالم. ويستضيف المنتخب الجابوني على ملعب نظيره المالي في 11 من نوفمبر المقبل ضمن منافسات الجولة السادسة من المجموعة الثالثة التي تحتلها المغرب ب9 نقاط أمام كوتيفوار الثانية ب8 نقاط. يذكر أن الحكم الدولي المصري ضمن قائمة المرشحين لإدارة بعض المباريات في بطولة كأس العالم والتي ستنظم العام المقبل على الملاعب الروسية. عاد مجلس إدارة نادي الزمالك المصري إلى التهديد مجددا بالانسحاب من بطولة الدوري على خلفية الأزمات التي يواجهها الفريق الأول
لكرة القدم مع انطلاقة الموسم الحالي أبرزها الأخطاء التحكيمية التي أثرت على نتيجة مباراة الفريق أمام مضيفه طنطا في الجولة الخامسة، وانتهت بالتعادل الإيجابي بهدف لكل فريق في النهاية. وأبدى مدرب الزمالك واللاعبون اعتراضا واسعا على العديد من القرارات التحكيمية من جانب حكم اللقاء محمود بسيوني، والذي احتسب ركلتي جزاء لطنطا تصدى الحارس أحمد الشناوي لإحداهما، وفشل في منع الثانية من معانقة شباكه. في مصر أيضا عزز الناقد الرياضي الكبير محمود معروف أسهم نجم الكرة المصرية السابق محمود الخطيب في الفوز برئاسة مجلس إدارة النادي الأهلي خلال الانتخابات التي ستجرى في 30 من نوفمبر المقبل. وفي تصريح خاص لكاميرا صوت العرب وصف معروف المرشح الأوفر حظا محمود الخطيب باللئيم بالنظر إلى القائمة التي أعلن عنها الأخير لخوض الماراثون الانتخابي. محمود الخطيب شعبيته جارفة في الشارع وفي النادي الاهلي، لكن في النادي الاهلي يقول لك مصالحنا ايه؟ محمود طاهر عمل وعمل وعمل في نادي اهلي الجزيره، وعمل في نادي 6 اكتوبر، وعمل في اهلي مدينه نصر، عمل انجازات كتير. هو قليل الكلام، وده مش عيب، ده ميزه، انه راجل ما بيرغيش كتير، ما بيطلعش يهبب في اي وقت، لا بيعرف يتكلم امتى وفي التوقيت المناسب. فلو كسب هتبقى فرصته كبيره. لا قدر الله لو خسر بطوله هتبقى فرصه محمود الخطيب اكتر. محمود الخطيب طبعا بيسنده، هو عمل قايمه ابن لئيمه يعني ذكي جدا، جاب العمري فاروق اللي كان وزير شباب والرياضه، جابه معاه نائب في القايمه بتاعته، وجاب خالد الدرندلي ابن محمد الدرندلي. امه الحاجه هدى موسى لطفي، ده كانت احسن عضو مجلس اداره في تاريخ النادي الاهلي، كانت ست عظيمه. الحاجه هدى موسى لطفي كانت وكيل اول وزاره الماليه. وجاب معاه خالد مرتجي ابن الفريق اول عبد المحسن كامل مرتجي قائد الجيوش المصريه، يعني الفريق اول عبد المحسن مرتجي ابنه مولود في النادي الاهلي بقى خالد، والدكتور وامه الحاج حسين، يعني عائلات مأصالة جذور في النادي الاهلي. يعني وبعدين جاب مع مين؟ بطلة العالم وبطلة السباحة رانيا علواني اللي هي النائبة في البرلمان. لا لئيم الخطيب، لئيم يعني. محمود طاهر بيسنده طاهر ابو زيد اللي هو كان وزير شباب الرياضه، ومعاه برضو عدد من اللاعبين القدامى اللي هم على اختلاف كانوا مع محمود الخطيب. فدي هنا الامور. طبعا النادي الاهلي حدد يوم 30 نوفمبر، وده ما اعرفش عرفته ولا لا، موعد للانتخابات وفقا للائحه القديمه بتاع النادي الاهلي، مش للاسترشاديه ولا اللائحه الجديده. وصلنا معكم لختام جولتنا الرياضية لهذه الساعة. نعود إلى راوية وداليا.